مساء الخير عليكم عرب اليوتيوب. ساعة كنا نحكي مع واحد في التليفون، ايا قال لي واحد راح لمكة، ايا مع وحدين زوج صحابه، ايا خونوا صوالحها تما. على بالكم تصرا تما الخيانة بزاف، خيانة تاع الطريق. هيا داهم قدام الكعبة وقال لهم تحلفوا، قال لهم غادي تحلفوا باللي ما خونتونيش. هيا داهم هكا normal، راحوا تما حلفوا، وما دخلوا الجزائر قال لهم نديكم عند شيء الله سيدي شريف تحلفوا. هاي خافوا قالوا لا لا ما نروحوا يخرج فينا، هاي يردوا له صوالحه. هذه باش تشوفوا زعما العرب كي يخموا des fois. شنو بغيت نقول لكم، قدافي شو يدير عندكم؟ قال لك شافوه يشري في المركز في بلاصيطه تاع وهران. على بالكم بلي راهم غادي يشروها لنا، على بالكم غادي يشروها لنا بهاد الضربة تاع القدافي. خاطرش هو القدافي نظن كان صاحبهم كيما كاع les dictateurs تاع اللي ديرهم في les pays تاع البلدان تاع العرب، هما اللي ساندوهم وكل شيء بلا les occidentaux. بنيتهم كيما القدافي ما كانش يقعدوا 40 عام في الحكم. ونظن باللي هاد les dictateurs كانوا داخلين زعما في نطاق، في مجال تاع موديل تاع كل بلاد كان ديكتاتور روحها، كل بلاد عندها ديكتاتور تاعها يحكم فيها. هما من بعيد يسيروا في داك الديكتاتور، هو يدير لهم البرنامج تاعهم، ومن بعد هو يتخد مع الشعب تاعه، ولا يتخد يبغي ياكلهم ولا ياكلوه ولا يتخد، بصح غير يعطيك زعما يحل les matières premières les sociétés occidentales، يحل les marchés les sociétés occidentales وكل شيء. هي ولا غاس يدبر راسه، ولا غاس يتخد. بصح اليوم هذا ال système غيتبدل. علاه غيتبدل؟ لاخاطرش اليوم خاصهم يديروا dictature de manière mondiale، خاصهم يديروها mondiale، خاصهم هما يقعدوا في بلاصة وحده ويتحكموا في كاع les pays، وكاع les pays ما يكونش عندهم لا frontières لا والو، يكونوا كاع كاين un seul bloc معمر ب les consommateurs وهما يتحكموا فيه بصفة واحدة. يعيطوا له nouvel ordre mondial. هذه راكم تشوفوا يضلوا les hommes politiques تاع فرنسا تاع بلدان اخرين يضلوا يحضروا على ال nouvel ordre mondial، ما يفوتش شهر ولا بلا ما يجي واحد فيهم يجبد كلمة تاع ال nouvel ordre mondial راه جاي. ساركوزي قالها في la tribune تاع l'ONU، قال لهم nouvel ordre mondial راه جاي وواحد ما يقدرش يحبسنا، قالها normal، تحوسوا لها في يوتيوب لا تصيبوها. donc اليوم راهم يحوسوا يغوديسينو الخريطة تاع العالم. donc حنايا الجزائر je pense حنا راهم في الطريق. بغاو يشعلوها في الجزائر، ساعة الجزائر ما شعلتش على بالكم، parce que الجزائر كي حنا عندنا gouvernement تاعنا corrompu، بصح les Algériens كاع داخلين في la corruption، donc عاجبنا الحال، انا غاية كيما هكا بيناتنا. donc ما نضناش، بغاو ينوضوها ما شعلتش، ناضوا ثلاثة اربعة تاع les étudiants يجرو كيما هكا، ما ناضتش بعيد. donc غادي يشروها لنا، غادي يشروها لنا. donc اليوم la famille تاع قدافي جاو في الجزائر، c'est officiel، ال ministre algérien قالها. donc جاو قال لك القدافي راه في الجزائر، et puis ما نبغيش بزاف هاد الهضرة خاطرش ça peut être زعما prétexte باش يشروها لنا. مثلا نجم يقول لك جيبه ديرونا كيما داروا les talibans مع بن لادن، جبده من السما ولا من الماء، كما تعطيهناش، كما ديرهاش في jet privé ترسلها لنا par exemple les Pays-Bas باش نشرعها ولا حاجة كيما هكا غادي. donc soit الجزائريين القدافي ما راش عندهم، soit راه عندهم بصح ما مش باغي يعطوه لهم pour une raison ولا pour une autre، ما تحسيش عندهم soit يديهم النيف عليه، soit عندهم des affaires معاه، soit يقول لك لا ما نعطولكمش، ولا لكم نشرعوه هنا ولا حاجة كيما هكا. ça peut être un prétexte باش les pays occidentaux يدخلوا في الجزائر. وانا نقول لكم حاجة، les pays occidentaux شتا هي زعما نظن التعامل معاهم كي داير، التعامل معاهم لازم نربحوا الوقت برك، لاخاطرش راهم كاع en faillite، راهم كاع راحوا فيها. tellement صابوهم قلل quelques banques في العالم داو لهم كاع الرزق تاعهم، les ont endettés sur des générations، كلاو لهم كل شيء هما يشوفوها هكا، فاهمين؟ donc غادي يطيحوا كيما fruit خامج يطيح روحها من الشجرة، ما كان لا تشبط طلعت الفوق باش risque يطيح، خليه روحها غادي يطيح. donc انا نظن c'est vrai que يبغوا يدو ال missile ويدو الاخر يروحوا يبومباردو في جهة اخرى، بصح غادي يجي واحد الوقت كسراو لي ماشي لاحقينها. donc ال missile à 150,000 اورو الواحد غادي يجيهم شوية غالي. بصح حنا الا قلنا نحوزو روحنا برك من هذا، parce que هادي affaire تاع جبيد بلا، راكم فاهمين، باينة affaire تاع جبيد بلا. bon. واقيلا قال لك اليوم النهار الثالث تاع رمضان، تسمى نقول لكم عيدكم مبروك. بصح عيد مبروك برك للناس اللي زعماك vraiment يديروا رمضان وخاطيهم الرشوة وخاطيهم قالوا قال وخاطيهم يضربوا الواحد في الظهر وين يدور وكل شيء، راكم فاهمين. هادو نقول لهم عيدكم مبروك، والاخرين نقول لهم روحوا قودوا زعما بيكم، برمضان تاعكم، بالصيام تاعكم، بالقواده تاعكم، كيما راكم كاع، كيما درتو، كيما هاكا. ما عندي aucun respect pour vous زعما، كيما هاكا. زعما غير راني شوية محترم الناس الملاح اللي يتفرجوا في les vidéos، مانيش زعما كفير وعايب وكل شيء، محبتهم كيما هكا، راكم فاهمين. بصح الجزائريين حنا عندنا وقيلا راني فاهم بلي عندنا زوج تاع les castes تاع بالكم. عندنا ناس absolument extraordinaires، زعما الرحمة تلاقى معاهم يفاجوك على قلبك على بالك. وهذه بصح راني نقول فيها، هذه من نيتي، ماشي vraiment. كاين ناس في الجزائر احنا vraiment ملاح بزاف، ونظن على خاطر هاد الناس اللي مازال شوية عندنا الرحمة في الجزائر ومازلنا ناكلو الكسره. et puis عندنا واحد الجماعه، ما على باليش على الفئة تاعهم، ما درتش statistiques زعما، سمحوا لي، ما درتش des statistiques، ما على باليش 10% ولا 90 ولا 50، والله ما على بالي. بصح en tout cas زعما راهم الرشوة، القوادة، الكذبة، وزايدين الدين، رشوة والدين، رشوة والدين، رشوة في يد والدين في يد الآخر. زعما كي normalement تمشي غير بالصفعة، هادو تخطها بصفعة وصاي، normalement يهضر معاه يقولك رمضان ولا الجبدة كيما هكا الشعلة. بصح حنا ماشي تاع violence على بالكم، ماشي تاع violence. على هادي ما سلكناش معاهم، parce que هاد الناس يعرفوا غير la force على بالك، يعرفوا غير rapport de force تاع كبي هذا. ما نعرف على بالك، ما نعرف، une fois تدخل راسك في راس الجزائريين ما تسلكش على بالك. c'est تبان لك كيما هكا، تبان لك زعما تنجم، c'est la tentation، زعما tu es tenté هكا. من تشوف ال fonctionnement تاع les Algériens en tant que communauté، en tant que groupe هكا، parfois انت جاي من الجزائر كيما هكا، تبان لك بلي تنجم دير كاش حاجه، تبان لك بلي تنجم تدخل روحك وتفهم تعرف شا صاري، تنجم بالك تسلك المشكله، راكم فاهمين. تحية plus تولي تخرب فيها، plus تشوف بلي راك بعيد كاع، راك بعيد. هي تعيا تعقد في المشكله، فهي مشكلة سهله. كاين ناس ملاح وكاين شمايت، هذا ما كان. c'est سماك ما كان لا سماك تكومبليكيها بزاف، parce que كي تكومبليكيها بزاف ما هي كاين اللي يبغوا يكومبليكو، parce que كي يبغوا يكومبليكو يديروا الدخان، فاهم؟ وفي الدخان الناس كاع كيف كيف، ما تعرفش صاحبك وين راه تتكلم فيك. donc هي قال لك خلطها تصفى. donc كي صفوها نصيبو الناس ملاح ونصيبو الشمايت، هذا ما كان. ما عرفت، ما عرفت. en tout cas تهلاو في رواحكم et puis تلاقاو في ساعة زينة وصاي.